نهاية طش التراب ندورها، واليوم من الزمن ساكن فيها، مت فيها نحيا، نموت فيها ونحيا فيها. وأنا وعيالي راهم ماشي عليهم اليوم، ما نعرف باش لا يعودوا ساكنين في مبار، ما حياتهم يعني حد شافها، وقفوا على بلادهم وشافوا، يعني عاد فيهم ولد ترويه كبت والله يتألم يتألم، يعرف عنهم ظلمة، يعرف عنهم خلق خالي. ويعاني من ياسر من مشاكل، واليوم من الزمن احنا ساكنين فيها ما قط صارنا الشيء الين عاد واخذين الداي، وعدنا لكم عدنا بدنا معقوله عاد احيانا قد يعود احيانا ضو ولا احيانا عاد تجينا مده هامه تنهبها وتنترهم فوق راسنا كله يجي يقبل كله يجي جايب تويقط معدلها ما نعرف ذاك المعدل هو منهم متمالي مع الحاكم مع الوالي جايب تويقط يجيبوها لنا احنا ما نقرا ونقد العود ولا شاهدين اللي جاي اللي من كل رواياتنا كامله نثيقوا فيها هي الحقيقيه وبين لبابنا باقي لبابنا ومعدلنا نعرفونا مظلمة ونعرفونا عرفنا اللي جينا للحاكم وجينا للوالي ينظرهم يا كان يردوا على النظر لين ما رايناها فيهم طلعنا واعدين الرئيس السيد الرئيس وانظروك ترفع عنا الظلم وانظروك تيشان وانظروك هذا اللي نعانوا منه تمشي لين تباشروا ما هنك الا تقول هكذا تمشينا ودخله وتقدرون ما تلحقنا قا شتها من الناس تباشر وتشوه تعرف عنهم اللي قايلين حقيقي.